عشقناها بالكوميديا والأدوار يلي مستحيل يتقنها مين ما كان. إبداع بتأدية أدوار درامية كمان من الصعب إنه يتقنها مين ما كان. ضيف الحلقة الجاية شاطرة كتير بالمجدرة الحمراء، الممثلة أنجو ريحان. رجوة ونجوى على الهوا طيلة شهر رمضان الكريم 7:30 المساء على MTV.